عملنا فيديو طبعا عن الريش، وقلنا ده كيلو الريش وصل 1600 جنيه. طبعا في ناس كبيره وناس اعلام في الجزيره طلعت ازاي الكيلو ب 1600 مش عارف ايه. فمش بنتكلم على حد ولا بنجيب سيره حد، ولكن احنا مطعم مشويات بنبيع الريش. انا قلت 1600 جت معايا كده في الفيديو، بس الكيلو مش ب 1600، الكيلو حوالي ب 1200. واسالوا كرة الكبيره اللي بتنظف الريش فرنساوي وبتظبط كيلو الريش بتطلعه بكام. بيطلع دهن كلاوي، بيجي لحمه من مرسى مطروح في اسكندريه، مصروف عربيه وسواق وسلخانه وخسيه لحم وايجار مكان وضرايب وتسويه وكبابجيه ونور وميه. مش هعد لك، مش هتخلص. ولكن مش هنا القصه ان احنا مطعم مشويات. يعني سعر الكيلو عندنا 1200 جنيه، ده سعر كيلو الريش المشوي بسلطاته بعيش لو هتاخده تيك اواي. ولو حضرتك طبعا قعدت اكلت في المكان عجبتك مثلا فخده زي ديت برقي، عايز كيلو فخده، عايز كتف، عايز رقبه، هنبيع لك. بس مش هنبيع لك بسعر المستوي، هتاخد برضه بسعر مخفض. يعني كيلو الريش مش هيبقى ب 1000 لو انت هتاخده ني، مش هيبقى ب 900 ولا هيبقى ب 800، هيبقى اقل من كده طبعا ني. ولكن ال 1200 ده كان سعر الريش المشويه بسلطاته بعيشه بدنيته. لو انت هتاخده تيك اواي في الصاله طبعا بيبقى فيه ضريبه، دي بتاع الدوله مش بتاعتنا. قبل اي كلام عايزين واحد اللي هو نصلي على النبي. احنا ما بنشتغلش غير في البرقي الحر اللي جاي من مرسى مطروح، والناس اللي عارفه كمونه بتاع مطروح وبتاع اسكندريه عارفين احنا ما بنشتغلش في البرقي غير البرقي الحر البيور بتاع الصحراء بما يرضي الله. اللحم السلخانه اللي مذبوح في السلخانه اهوت بما يرضي الله. طيب عايزين نعمل لايك للفيديو ونوصل لاكبر عدد من الناس عشان نوصل 500,000 متابع. احنا خلاص 475,000 داخلين على 480، عاوزين نوصل 500,000 عشان نوصل بالعلامه الزرقاء، عشان تبقى الصفحه بتاعت الجزار عيد سينا المعتمده اللي بينزل على الفيديوهات لا للتقليد، لان في صفحات كتير بدات تسرق الفيديوهات وبتنزلها. تمام يا باشا، شرف عجبني لينا. جدا الموضوع الجوانتي والتيك توك والحاجات دي. ما شاء الله ما شاء الله. الله يسلمك. الله يسلمك. مع الف سلامه. كنا فين؟ نوصل 500. عشان نوصل بالعلامه الزرقاء، عشان لقيت صفحات اجنبيه وصفحات هنديه عماله تاخد الفيديوهات وبتنزلها. طبعا دلوقتي لما بتلاقيني جايب 10 قرم دلوقتي زي دول برقي انا بشفيهم، انا مش بستعرض عليك كجزار ان انا بعرف اشفي او ان انا بطير في الجو والكلام ده. انا بعرض الجو ده للناس الفهيمه اللي بتخش تاكل في المطاعم، ان احنا لحمتنا بنعرضها. اللحمه ديت مش بيع الجزاره نيه، لا احنا بنعمل ديت الفخاد دي طبعا بتخش كباب. فمش بستعرض عليك، انا بعرض منتجي بالطريقه اللي ايه اللي انا يعني لحد علمي اعرفها بس. وحيد الله وصلى على النبي. وعايزين عشاق الضاني ايه يشيروا الفيديو ده لاكبر عدد من الناس، عشان عايزين يا جدعان نوصل 500,000 متابع. وحد الله دولة. تعالى شوف بقى البرق اهو اللي جاي من الصحراء. لا تقول لي كاني ولا ماني، احنا بص ملوك الضاني. تعالى يا باشا، هي جايه كده بطبيعتها والله. لا تقول لي كاني ولا ماني، احنا ملوك الضاني. الناس اللي بتقول لك الاسعار وما الاسعار، اسال بره الاسعار بكام، المطاعم بره بكام، القرى السياحيه، قرى المشويات. خش على البرق يا باشا.
وحد الله. لو سمحت الفيديو لغايه هذه اللحظه وحد الله، صل على النبي. بص يا باشا، قلنا لك ايه؟ لما بنعرض حاجه احنا بنعرض منتجنا، بنعرض جوده، مش بنستعرض على حد. تعالى يا باشا، بص جوده اللحمه. وحد الله، صلى على النبي. تعالى ده بص، عايزك تبص على شكل اللحم الضاني، كفاءة اللحم عاملة ازاي، منظر اللحم عامل ازاي. بص الجزء بتاع اللحم عامل ازاي، بص اللحم عامل ازاي. بص ضاني تفاح، اللهم صل على النبي. ده البرق البيور اللي بما يرضي الله. احلى مسا عليك.